عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفة زوينة بزاف لليدين، وتينعم اليدين بزاف، وخصوصا في هذا الصهد هذا، يعني كينشفوا اليدين وتيعرقوا. والمكونات كالتالي: مايزينا او النشا، وشوية ديال الملحة، وماء ورد، والخل الابيض، وسكر سنيده، وهنا ثلج. اشنو غادي نديرو في الاول؟ غادي نهز الثلج. الثلج راه زوين، حتى ماشي غير اليدين، زوين حتى اللوجه وزوين العينين. donc غادي نهز شوية ديال الثلج، غادي ندير ليه بحال هكا اليدين بجوج. وهذا الماء كتحطوه في الثلاجة حتى يتلج، حيت كاين بعض شي وحدين تيهزوه من البلايص اللي بعض الاشياء في المجمد تاع الماكلة، داك ما تيكونش صالح للوجه. donc خصكم ديروا الماء حتى يتلج وديروه البشرة ديالكم من بعد بحال هكذايا. ومن بعد غادي نجيو للوصفه ديالنا. غادي ندير شوية ديال الملحة وشوية ديال السنيده وشوية ديال ما ورد. غادي نكمل الغطايه ديالها، جوج واحد وجوج. وهنا الخل الابيض، الخل الابيض نكب غير شوية، تقريبا معلقه صغيرة. ومن بعد واخيرا وليس اخيرا النشا او مايزينا. donc غنكب تقريبا معلقه، تقريبا معلقه صغيرة هكا. وغادي نخلط كل المكونات مع بعض بحال هكا. ملي خلطنا كل المكونات مع بعض، غادي نهزو بحال هكايا وبقى نديرو بحالها هكذايا. وغادي نهز نديرو اليد الثانية. الحقيقة الوصفة جد بسيطة وكتحقق المكونات، ولكن راه جد فعاله لليدين صراحة، بكل صراحة، وخصوصا اللي كديرهم يوميا كتعطيك النتيجة. كنخليها واحد من 10 حتى ل 15 دقيقة، ونفرك هكذايا، نفرك يديا مزيان مزيان مزيان، ونبقى هكايا شي شوية، ونمسح بالقاعد ديال la cuisine مزيان. من بعد مسحت مزيان يديا. كنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساو الاشتراك وال j'aime. وكنتمنى الفيديوهات ديال ميميشو تنال الاعجاب ديالكم. وعيد الفطر سعيد، وكل عام وانتم بالف خير، والعواشركم مبروكه المغاربة وكاع ال fans ديال ميميشو. كنقول لهم شكرا بزاف على التعليقات الزوينة، واللي كيكتب تعليقات الخايبة الله يهدي ويهدينا كاملين. وكنتمنى اللي كيكتب لي تعليقات مزيانه كنقول لهم شكرا بزاف، واللي كيكتب تعليقات الخايبة الله يهديهم، وكنشكرهم بزاف لان كيزيدوا لي في المشاهدة. وشكرا جزيلا، bye بنات.